شوفي، لو ما عندكيش ولا باليت اي شادو توحد ربنا، هخليكي تعملي رسمة عين بحاجات تانية غير الاي شادو ومحدش هياخد باله، مش هنتفقس ان شاء الله. اول حاجة كونسيلر او فاونديشن، يعني شوفي المتاح عندك وادمجيه كويس بقى ببيوتي بلندر، بفرشة، بصوابعك، الطريقة اللي تريحك. يعني احنا الفيديو ده تحت شعار صرفي نفسك. وتجيبي كونتور يكون كريمي وتحطيه من بره هنا. ما عنديش كونتور كريمي، برونزر كريمي يا ستي. مفيش برضو؟ طيب روج، روج ليكويد يكون لونه في البنيات. مفيش هنفترض ان مفيش. كونسيلر غامق، فاونديشن غامق، بتمكسي ما بينه وما بين هاتي اي حاجه بني بتدمج وغمقي هنا الاخر بتاع العين. نتوفة كونسيلر فاتحه حطيتها هنا من قدام، ومش هنعمل بقى كات كريس، يعني احنا بنصرف نفسنا. بايديكي وزعيها كده، او كده عملنا تحديدة للرسمة بتاعتنا او كونتور كده للعين، ان من بره هنا غامق ومن جوه فاتح. دي الرسمة اللي انا عايزة اعملها النهاردة. وبدمج بس كده على خفيف عشان ما يبقاش فيه فواصل. شفتي كل الحاجات الكريمية اللي قلتلك عليها تقدري تحطي بيها اللون البني ده؟ ما عندكيش ولا واحدة فيهم. فكك من الكريمي، مش احنا كنا في الاول خالص حاطين كونسيلر على الجفن كله؟ هتجيبي اي برونزر برضو، اي حاجة بني باودر، تمام، ونحطيها هنا كده. ايه نحطيها دي؟ هنا من بره. وهي دي حلاوة الميك اب، ان انتي مش عشان العلبة مكتوب عليها كذا يبقى انا مش هستخدمها غير في كذا بس. لا عادي، انا عندي بلاشر لونه جاي على بني، بني محمر، استخدمه برونزر عادي جدا. اقدر استخدمه هنا في الاي شادو، هو مش حاجة باودر وهدمجها فوق العين وخلاص. فما تعجزيش، هترسمي اي شادو، هتحطي ميك اب، يعني هتحطي ميك اب مالكيش حاجة. وبالباقي اللي على الفرشة قربت برضو هنا كده جنب المناخير عشان نعمل عمق وعملت كمان تحديدة للنوز كده على السريع بالباودر. مفيش حاجة توقفنا. نفس الفرشة هي فكرك هنغيرها؟ لا. شوفي بقى، حتى لو معاكي فرشة واحدة عادي، امسحي بس كده على اي منديل وخدي درجة البلاشر اللي تحبيها المتاحة عندك، اللي هتليق على اللي انتي لابساه. مش في دماغي اي حاجة، بس وليكن هعمل كده ونحطه جوه هنا. اي هايلايتر بقى عندك، طبعا البنات كلها بتحب الهايلايتر، ما تقوليليش ما عنديش. هنحطه هنا قدام، ولو ما عندكيش خلي العين كلها مات عادي. وبعدين بالفرشة هدمج كده اطراف الهايلايت من فوق ومن الجنب. ممكن تكتفي بكده، يعني في اكتر من فكره وحاجه تقدري تعمليها، بس انا بعمل لكم ابسط حاجه. ممكن تكتفي كده تحطي بس الماسكارا والرموش، ممكن ترسمي ايلاينر، بس انا برضو هعمل حاجه تاني. لو انت عندك اي باودر حواجب، في فرشه صغيره عندك وباودر الحواجب لون بقى ايه، شوفي البنيات غوامق، وهغمق هنا السحبه بتاعت العين قبل ما احط الايلاينر. تمام كده، وارجع للفرشة الاولانية علشان ادمجه كده من فوق. حابة تكتفي بكده حلو قوي، لكن انا عايزة ارسم ايلاينر الصراحة، فيلا بينا. كده بعد ما رسمت الايلاينر، حابه تخليه مموه برضو بالفرشه الصغيره وباودر الحواجب، تقدري تدمجيه من فوق. انا مش فارقه معايا، بس بديكي افكار. ومن تحت هنا عند خط الرموش هعدي كده باللون الغامق، وممكن هي نفس الفرشة بس برضو اخف من عليها اللون الغامق، او الفرشة الكبيرة بس اضغطها كده علشان عايزة ادخل برضو نفس تدريجة الالوان دي، احط البلاشر والبرونزر. حبيت احط كحل اسود جوه العين، شايفين شكله، وهحط ماسكارا بس.
يعني انا افترضت ان ما عندكيش باليت اي شادو، فاكيد مش يعني احتماليه يكون عندك رموش وجلو بتعرفي تلزقي هتبقى ايه قليله، فهنخلي الموضوع بسيط حتى عشان تبان رسمه العين. الميك اب حلو قوي على المرايه، يعني باين التدريجة الالوان والعمق بتاع العين الفاتح والغامق وكده، لكن على الكاميرا فاتح فمش باين. حطيت الروج وهنور كده تحت الحاجب هنا وخلصنا. هو ده كده الفاينل لوك، ولا حد ياخد باله، نمشي بمنتهى الثقة كده حاطين اي شادو شاطرين. يا رب يكون عجبك الفيديو وتكوني استفدتي. باي.